النهاردة يا جماعة أول مرة هكلمكم في حاجة بعيدة تماما عن الرياضة والكورة وكل الكلام اللي انتم متعودين عليه مني ده. أنا النهاردة بكلمكم في أول يوم في القرار الجديد بتاع الساعة 9 والمحلات تقفل والدنيا ضلمة والكلام ده، وشايف ناس كتيرة قوي من الناس المحترمة والناس العادية اللي عندي على الصفحة واللي في الشارع وفي كل مكان بيشتكوا. طب أنا بقى هسترسل معاكم شوية وهنخرج بره الصندوق بتاع كل واحد بيشتكي من إيه. ماشي. تعالوا نشوف من سنة 2020 أو 2019 مسمينه كوفيد 19، بس هنقول من 2020 ربنا سبحانه وتعالى بعت لنا كام رسالة عشان نرجع له. وخلوا بالكم، رسائل المولى عز وجل يعني صدق الله العظيم. ربنا سبحانه وتعالى سنته في الحياة وقوانينه في الكون، وزي ما قال في القرآن الكريم لازم يبعت رسائل وتحذيرات عشان ما ياخدش البني آدم ويقول البني آدم ليه حجة أصل أنت ما حذرتنيش يا رب، مع إن التحذير والرسالة والتبشير والإنذار موجودين من بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم ومن قبل كل الرسل عليهم الصلاة والسلام، ولكن بيوري لك قدام عينك آيات. من 2020 فيروس مش متشاف بالعين قعد الكرة الأرضية كلها في البيت، قعد الكرة الأرضية كلها في البيت، محدش قادر على حاجة. الناس كانت مش خايفة من بعض، كانت خايفة تدفن بعض. أب ابنه مات خايف يدفنه، ابن أبوه مات خايف يدفنه، أخ بقى ما حد اتعظ مفيش. هوب دخلنا في حروب، هوب دخلنا في غلا طبيعي مش طبيعي على الكرة الأرضية كلها، مش على مصر بس. يمكن احنا بنحس بالموضوع شوية لأن احنا الحياة عندنا يعني هي أصلا صعبة شوية، لكن الكلام ده على الكرة الأرضية كلها دلوقتي، على العالم كله. ماشي. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ضيعت الأمانة، إذا ضاع الحق، ضاعت النفوس، فانتظروا الغلاء والبلاء والوباء والأمراض التي لم تكونوا تسمعوا عنها من قبل وجور الحكام. أنا أقسم بالله وأنتوا كلكم عارفيني، صحابي بالذات المقربين والناس اللي عندي على الصفحة يرجعوا للصفحة من 2010. أنا الحمد لله ما بعتمدش حد، ما بيفرقش معايا حد، ما بخافش من حاجة. ماشي. بس أنا مش هقول حكومة بقى خالص خالص. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: على نياتكم ترزقون. على نياتكم ترزقون، بنيتك هتاخد رزقك. اقسم بالله لو الكره الارضيه دي كلها بتتضرب في الخلاط، امر الله سبحانه وتعالى نافذ ليك كشخص، نافذ ملوش علاقه. ولكن احنا كبشر، كمسلمين، كمصريين، تعالوا نشوف ايه اللي حصل لنا وايه اللي بيحصل لنا. ليه بقينا بنشتكي على طول مع ان طول عمرنا دوله فقيره؟ ماشي. بس كان زمان في تراحم، البيت ده بيطلع للبيت ده، الشقه دي بتدي للشقه دي، الجار ده كتفه في جار ده، في كتف الجار ده، بيتقابلوا في الصلاه. دلوقتي العكس، ده باصص لده، شوف ربنا كرمه في عياله، شوف ربنا كرمه في رزقه، شوف صحته، شوف ماله، شوف شغله، شوف لدرجه بقينا نطلع بالحاجه في شنط سودا بنخبيها من بعض. مع ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك ايه؟ لا يؤمن احدكم من بات شبعان وجاره جائع لا يتم ايمانه. شوف، وكتير تسمع كلام غريب غريب. واحد بيقول لي حكمة انا ما بعرفش اسكت للاسف، يعني ما خرجت عن شعوري معاه. يقول لك ايه؟ ان قابلك لعمة كل عشاه، انت مش هتبقى حن عليه من اللي عماه. بيتهم ربنا سبحانه وتعالى بالقسوة. وتلاقي واحد تاني فلوطة يقول لك ايه؟ اللي يصعب عليك يفقرك. امال مين يا حيوان هيدخلني الجنة؟ يعني لما اللي يصعب عليا هيفقرني، امال مين اللي هيدخلني الجنة غير اللي بيصعب عليا؟ ومين اللي هيخش الجنة غير اللي انا هصعب عليه؟ تعالوا طب نشوف على المستوى التراحم في حد بيرحم حد؟ في حد بيجري لحد في خير؟ الا ما رحم ربك. لان الرسول صلى الله عليه وسلم برضه قال ايه؟ من قال ان الناس قد هلكوا فهو اهلكهم. لا، في كويسين وفي خير. والرسول صلى الله عليه وسلم قال ايه؟ لا يزال خير في وفي امتي الى يوم الدين. تعالوا احنا نشوف بنعمل ايه لبعض. ده خير رايح لفلان احاول امنعه عنه. كان زمان الاذى لضعاف النفوس بمقابل، دلوقتي لا، كده حبا في الاذى. عايز اشوفك مكسور، عايز اشوفك حزين، عايز اشوفك، عشان امراض نفوس والعياذ بالله. طب احنا منتظرين ايه؟ هل بقى على الكلام ده كله، هل على الكلام ده كله منتظرين خير من المولى عز وجل؟ وخير ربنا موجود سبحان الله. يعني تعالوا كده نشوف، رمضان عدى علينا والعيد عدى علينا، وكنت في نقاش مع اهلي في بيتنا في السيده زينب، وما شاء الله ناس كويسه جدا يعني، وبيشتكوا. فقلت لهم طب شوفوا كل واحد فيكم في ايده موبايل بكام، شوفوا كل واحد فينا كده في جيبه كام، وبنشتكي. صدق الرسول صلى الله عليه وسلم:
انا عمري ما كنت شيخ ولا داعيه ولا، انا زيكم واكتر راجل مدخن، وكنت بلعب رياضه زمان يعني، عادي، بني ادم عادي جدا جدا، واقل من العادي كمان، وبعيد بصلي الحمد لله والكلام ده كله، لان ده عادي، ده فرض. ما صليتش اخش النار. ماشي. بس الرسول صلى الله عليه وسلم قال كل حاجه، واحنا بعيد عن كل حاجه. قال لك هيبقى الواحد فيكم معاه 1000 درهم ويقول انا معيش حاجه، مليون ومعيش، وفعلا دلوقتي بنقول كده. هو مليون جنيه يجيبوا ايه؟ هيجيبوا شقه ولا هيجيبوا عربيه ولا؟ يا جماعه، والله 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 ما هنشوف خير ولا هنسعد ولا هننصر ولا اي حاجه الا بالرجوع لربنا سبحانه وتعالى. الايات الوحيده في القران اللي فيها حث على السرعه ايات العوده للمولى عز وجل. ففروا الى الله، فسارعوا الى مغفره من ربكم ورحمه، فسارعوا الى مغفره من ربكم وجنه عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين. ماشي. على مستواك الشخصي يا اللي بتشتكي، يا اللي انت خايف، شوف ربنا سبحانه وتعالى في كام ايه بيطمنك. آية يا إخوانا والله نفسي كل الناس تفكر فيها وتحطها قدام عينيها كده، 5 كلمات في القرآن، 5 كلمات فيهم كل حاجة في دنيتنا. إن كل شيء خلقناه بقدر. أنت كده كده مضمون لك كل شيء، مضمون لك عمرك، مضمون لك صحتك ولا مرضك، مضمون لك مالك، مضمون لك زوجتك، مضمون لك أولادك، مضمون لك كل حاجة. الحاجة الوحيدة اللي احنا لينا فيها بلغتنا احنا بقى بالبسيط بالبلدي المصري كده، اللي احنا لينا فيه نقرب منه سبحانه وتعالى ولا نبعد، نطيع ولا نعصي. غير كده، ما هو على فكرة برضو الاجتهاد من ضمن الطاعة والمعصية، اللي بيتواكل بيعصي، اللي بيجتهد بيطيع. ماشي. ملناش فيه. والله يا جماعة تعالوا نرجع لربنا سبحانه وتعالى. انا عارف ان انا الكلام اللي انا بقوله ده ممكن ما يأثرش حتى فيا انا، بس انا بقوله واجري على الله، اقسم بالله انا بحبكم كلكم في الله. وانا الفيديو ده هنزله عادي على اليوتيوب، وهنزله على التيك توك، وهنزله على الصفحه يتشاف عادي، لان انا مش عايز حد، يعني مش قصه القناه وتنجح، دي حاجه كده مني لله سبحانه وتعالى قبل كل شيء، وليكوا والله العظيم، عشان شايف الناس بتشتكي والناس بتتكلم في الشوارع وده مخنوق وده متضايق وده. ليه يا جماعه؟ طب ما نسال نفسنا ليه. الحكومه بتظلمنا؟ مش دي القصه خالص، ما تفرقش معايا. ماشي. حد مضطهدنا؟ برضه مش دي القصه. احنا نفوسنا ايه؟ ربنا سبحانه وتعالى في القرآن بيقول ايه بقى؟ والمين؟ للكفار. فاهم؟ إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم. الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول على نياتكم ترزقون. يا جماعة نرجع لربنا سبحانه وتعالى. أنا ما بقولش نبقى ملائكة ولا مثاليين ولا أي حاجة، لكن حتى الخطوط العريضة في حياتنا، المبادئ تبقى لله سبحانه وتعالى. أدينا عمالين نشوف موت الفجأة، علامات الساعة الصغرى كلها موجودة في وسطينا، موجودة زي ما الرسول صلى الله عليه وسلم قال: الأمراض والأوبئة التي لم تكونوا تسمع عنها من قبل، كورونا وايدز وسرطان وكذا، حاجات ما نعرفش عنها حاجه زمان، دي ما كناش جديده. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. كثرة الهرج. وما الهرج يا رسول الله؟ قال كثرة القتل. لا يعلم القاتل فيما قتل ولا المقتول فيما قتل. ما حد اللي قتل مش عارف هو قتل ليه، اصل هم حدفوا على بعض بالعربيه فنزلوا واحد قتل التاني. يا عم واحد هتزدعوا لبعض، ده هيديله قلم وده هيديله بوكس، لا بيقتلوا بعض، كذا وكذا وكذا. وبعدين بقى في نقطه يعني خلل المجتمع ده من وجهه نظري البسيطه اللي على قد قوي يعني: الراجل والست، الراجل والست. تعالى يا جماعه نراجع كده كتالوج يعني ايه راجل، وكتالوج يعني ايه ست. انا مش هفسر ومش هقعد ارغي كتير. راجل يعني راجل، تحمل مسؤوليه. راجل يعني احتواء وامان. راجل يعني كلمه. راجل يعني حاجات كتيره قوي. ست يعني ست. ماشي. ست يعني حنيه. ست يعني رقه. ست يعني اخلاص. ست. لا ده بقى راجل وبقى نطع، ولا دي بقت ست وبقت مسخ. اسمع دلوقتي كلام من الرجاله يعني: انا نفسي اتجوز واحده تصرف عليا. يا حبيبي، عايز اقول كلام بس اكيد في برضه اخواتي وحبايبي بنات هيتفرجوا، ما ينفعش اقول. ما انت عرس من وانت في بيتكم. ماشي. والتانية: اصل انا نفسي يوم فرحي البس عريان وارقص انا ما حدش ليه كلمه عليا. طب يا حاجه خليكي في بيت ابوكي وشايليه هو ذنبك. شايليه هو ذنبك، ما هو اللي خلفك ورباكي كده. لا انت راجل ونطع، ولا انت ست ومسخ، مش هقول كلمه تانية. ماشي. دول اتجوزوا، دول بيتطلقوا كل 9 ثواني دلوقتي، ولا مش عارف كل كام ثانيه، 30 ثانيه حاجه كده، صح؟ دول بيخلفوا وبيربوا. انتوا متخيلين الناس اللي بالعقليه دي؟ يعني واحد اصلا مش عارف يعني ايه هو راجل، وواحده يعني مش عارفه يعني ايه ست. ماشي. انا زيك، لا انت احسن مني، انت كست احسن مني. بس ازاي؟ انت يعني تتحافظ عليكي، انت تتحمي، انت ينفق عليكي، انت كل حاجه، وانت راجل فوقه. عايز تتجوز واحده تصرف عليك؟ خلاص استحمل لما تلاقي راجل داخل عليك باب الشقه. استحمل لما تطردك بره. استحمل لما تبقى عايش معاها وانت مش في عينيها راجل. ماشي.
وانت مش عايزه تلبسي مش عارف ايه وتعملي ايه وبتاع. خلاص هو بقى انت كده اولا بسم الله الرحمن الرحيم مش متجوزه راجل، انت مش متجوزه راجل، انت متجوزه اختك. ماشي. العنصرين دول بيتجوزوا وبيخلفوا وبيربوا العيال اللي في الشارع اللي مطلع عين اللي جابونا دول. على راي حازم يقول لك ده مطلع 30 صح. دول اللي في الشوارع ودول اللي بنشتكي منهم. انا مش زعلان من العيال دي، انا بشتكي وبدعي على اللي خلفوهم وربوهم. ماشي. تعالوا بقى نبص مقياس الزواج في الاسلام في كلمتين عشان انا طولت عليكم قوي. ماشي. الرسول صلى الله عليه وسلم قال ايه؟ من جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه والا ستكون فتنه وفساد في الارض كبير. واحد يا رسول الله جاي يتقدم يعمل فتنه وفساد، ادينا شايفين. واحد بيخش اصله غني، اصله كذا اصله كذا اصله مش عارف ايه، هوب دخل البيت، فشل البيت، هد البيت، واحده اتشردت، عيال نزلت في الشارع بقت صيع، قتل واحد منهم، عيل منهم قتل واحد عيل اغتصب واحده، فتنه وفساد في الارض كبير. صدقت يا حبيبي يا رسول الله. والست كذلك، تنكح المرأة لأربع: دينها ومالها وجمالها وحسبها ونسبها فاصفر بذات الدين. دين وجمال ماشي، دين ومال ماشي، لكن ذات الدين، ذات الدين دي يعني ذات كل شيء، ذات طيبة وذات حنية وذات فهم وذات عقل وذات احتواء وذات زوز، كل حاجة. المقياسين دول ده يا جماعة أساس المجتمع. ما تقولوليش حكومة وما تقوليش أسعار وما تقوليش الكلام الفاضي ده كله. على فكرة احنا شعب ما فيش حد فينا معهوش موبايل، ومعانا موبايلات غالية. بابا عايز موبايل، انزل اجيب له موبايل تاتش. مع ان انا اصلا موبايل التاتش انا قاعد بتفرج فيه على التيك توك وبعمل فيديو وبتفرج على الزمالك ومش يعني اصلا ما بنستخدموش استخدام نافع. انا مش هخش بقى معاكم في حوارات كتيره. بس يا جماعه والله العظيم بقول لكم كلمه مخلصه لله وربنا سبحانه وتعالى يكتبها لي ويكتبها لكم: ففروا الى الله. ايات العوده في القران هي الوحيده اللي فيها السرعه، ايات العوده لله. ففروا الى الله. تعالوا نرجع لربنا سبحانه وتعالى قبل ما نقابل ربنا سبحانه وتعالى. ادينا عايشين في الضنك، لو قابلناه هناك جيم اوفر، مفيش ترجيع. مفيش ترجيع. انت دلوقتي بتشتكي وعارف ان بكره في امل، هناك دار حساب بلا عمل. ويا رب من قلبي اقسم بالله ومن قلبي ربنا يسعد كل حزين ويكبر خاطر كل مكسور الخاطر ويشفي كل مريض ويرزق كل الناس وكل من قال لا اله الا الله من يوم ما ربنا خلق الخلق الى ان يرث الارض من عليها كل الخير والسعاده في الدنيا وفي الاخره. فوق ونرجع للي خلق الخلق، الله الغالب على امري واليه يرجع الامر كله. طب اعمل ايه يا رب اللي اليك يرجع الامر كله؟ فاعبده وتوكل عليه. ومن العباده قلنا الاجتهاد والصلاه وكل حاجه، احنا عارفين كل حاجه، مفيش حد مش عارف حاجه. تعالوا نرجع لربنا وربنا ينصرنا جميعا ويتولانا برحمته. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.